شوف في العشوائي. اسمع. لا دي. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. يا أحلى متابعين، كيف نتوما؟ لاباس عليكم؟ بخير، صحيحين، هانيين؟ نتمنى يا ربي تكونوا بخير وعلى خير في أحسن الأجواء يا ربي. كيف ما وعدتكم، مرحبا بكم معايا اليوم السطيح ديالي اللي بدلت له الديكور. وعدتكم غادي انا مرة اخرى ما عملتش معكم شي حاجة غير طويلة هيدا، وقلت لكم غادي نعاود معاكم العشية ولا شي غدا ولا شي حاجة. جات الساعة الحمد لله. اليوم جاو عندي وليداتي والعائله، جبرتوني عامله محتفلين بالعاشور، زعما على قد الحال، ماشي شي حاجة كبيرة. عدلت مبره قهويه مع بعضها وعطات منظر جميل، وعملت الخضرة مع بعضها حتى هي عطات منظر جميل، وزينت بها السطح ديالي. وما بغيتش نقطع هاد السنبوله، قلت حتى نقطع معكم ان شاء الله. دابا ملي نصور غنقطع معكم هذه ما غنخليهاش. الا خليت هذه غادي نيبسوا لي محابه وما يبقاوش مزيونين. لهذا كنقطع لهم هاد السنبوله هذه. ملي غنسالي معكم بالتصوير ان شاء الله شوفوني كيفاش غادي نقطع معكم هاد الشيء. كيف ما كتشوفوا معايا هاد اللوايه جميلة جميلة جدا. شريتها الصراحة بالله هيدا، وكي لي منه غير العشيبه هيدا كطيح كنغرسها وكتعطي تبارك الله كتعطي. هذا محبق ديالها، وباقا غادي نعمل محبقات منها بزاف، فيها واحد الديكور مزيون. وهادو عندي هاد المحبقات غير صغارين عملتهم هيدا. نتوما شوفوا معايا السطيح ديالي واش مرتبه ولا لا. وبغيت تشوفوا معايا واحد الحاجة انا ما عرفتهاش الصراحة بالله، انا كنقول دلاح. شوفوا معايا هذه لابوكا غرست على يدي، وهذا هذه خرجت بحال اللي كتشوفوا معايا هيدا. انا ما عرفتهاش شنو، غير من البارح اليوم صبحت على النبي، البارح كانت غدا هيدا وكنسقيها ونزيدها الغبار. اليوم الصباح صبحت تبارك الله هيدا، وشبطت لي هنايا وطلقت بحال السلوكه هيدا. نتوما الا عرفتوها، انا ما عرفتهاش الصراحة، نتوما الا عرفتوها خليوا لي في التعاليق شني هذه. اوه هذه الحارة تبارك الله جميلة جدا، جبتها ستيتوا هيدا، بقيت كنسقيها ونزيدها الغبار، ودابا تبارك الله نورت وعطاتني واحد المنتوج كبير. وهذه هي هذه بحال عندي جوج منها، ها هي كما كتشوفوا مزيونه بزاف. وهذه واحد الورده حتى هي جميلة. وهذا العشبه الفليو جبتها هي وهذا المحباقه ما بغيتش نزولها، حتى هي كبرت تبارك الله، شوف شحال عطات. وهذا محبق ديال الحار، ها هي تبارك الله حتى هي عملت لي الحار بزاف ما شاء الله ما شاء الله تبارك الرحمن. ها هي الحارة اللي عملت. وهذه حتى هي، ها هي عندي جوج من هاد المحبقات. هذه بحال اللي شفتوا معايا يا اخرى هي. وهاد اللويه هذه كيقولوا لها رجل ضبطه، هذه كيقولوا لها رجل ضبطه، هذه اللويه هذه. وهذه ودنينه دفيل. ورجعوا معايا لهنا. هذه عندي كرافس هنا، هاد المكرافس شفتوها معايا في الفيديو السابق وعاودته. وهذه عندي ديك زيد لهنا، قرب لهنا. هذه عندي فلفل، ديك قصيصره افريكانه، ها هي زرعتها وخويت عليها الماء ناضت تبارك الله. وهاد الرجله هذه فيها واحد الفائدة كبيرة. انا عندي في المحبق هنا وحده، وعندي هنا وحده، غادي نعمل معكم العصير بها. وديك العصير نهار اللي غادي نعمل معكم فيديو ديال العصير على هاد الرجله ان شاء الله، غنهضر على الفائدة اللي فيه. وهذه عندي هنايا واحد، استنى هكا على اسمها. هذه عندي واحد الداليه ديال العنب، شفتوها معايا مرة اخرى، الحق ما كانتش كبيرة تبارك الله قد هيدا. دابا بدات كتخرج هاد اللويه هذه ديالها. وهذه شيبه، شيبة هايده، ولكن غتنوض بالزريعه، هذه زريعه ديالها. وكيف ما كتشوفوا معايا هذا ازير كيكون كبير، تبارك الله، كنلقى منه ما شاء الله. وهذا حتى هو ازير، هذا النعناع الحر، وهذا النعناع ديالي اللي كتشوفوا دائما. دابا انا قلبت الديكور ورديت الديكور ديالو هيدا. ثم قولوا لي كيف جاكم الديكور ديالي اليوم. وهذه طوماطيش ملي كنت كنعاودها في الصباح تقطعت لي وحده كبيرة، انا غنوريها لكم. تبارك الله عزت عليا هيدا، تقطعت لي من هنا، كنت كنعاودها وتقطعت لي، ما سخيتش بيها، ما كرهتش كي وقعت زعما حتى كوجدت، ولكن كلشي بالمكتب ديالي. وهذه هي العشية ديالي اليوم كيف ما كتشوفوا معايا، انا كنشارك معكم كلشي. وهذا محبق ديال محبق، هذا محبق عادي حتى هو فيه الريحة مزيونه كتحماق، يا سلام، الريحة ديالو واعرة ما شاء الله، ما شاء الله تبارك الرحمن. وهذا عندي هنايا النعناع، كنت زرعت فيه غير واحد العريشات ديال النعناع الحر، وتبارك الله ما شاء الله دابا ولا كامل تقريبا النص بالنص. هذا كامل نعناع الحر فصل منه ها هو، وجا من هاد الجهة هذا كامل نعناع تبارك الله. شحال اللي ما شريت النعناع كنقطع غير منه، وهو ما شاء الله. وهادو تبارك الله ما شاء الله بنينه الفيل، كانوا عندي ستيتوين وكبروا ما شاء الله، قطعت منهم وغرست منهم واحد اخر ها هو، وجوج ستيتوين. اما بحال هادو كانوا عندي ستيتوات بحال هادي، هادي هي ونينه الفيل. باقا عندي محبق اخر ديالها. وهذا الحبق عاود حتى هو زينت به السطح ديالي. نتوما قولوا لي كيف جاكم هذا السطيح ديالي والترتيبه ديالو مبدله على دائما. وهذه كما كتشوفوا معايا هذه كاملة، ملي غنسالي الفيديو معاكم غنقطع هذا الشيء، هذا ما غنخليهش. الا خليت هذا كيصفاروا دغيا وكيكبروا ما كيعطونيش النتيجة. هذا حبق حتى هو غليظ، هذا الحبق ديال الطياب، هذا الحبق ديال الطياب ها هو ما كتشوفوا معايا دابا غير الريح كيحركوا، والريحه ما شاء الله تبارك الرحمن، الريحة ديالو كتضرب حتى لتحت. هذه كانت قوية صراحة، كانت خاصها ما تبقاش هكذا قوية باش تولي بحال هكذا، لكن بقات هكذا ماشي مشكل. وهادو بيدو ملي غنسالي غنقطع كلشي ما نخليهمش هيدا. وهذه حتى هي مبره، ولكن ماشي هاد الماركة هذه فيها ابيض وخضر، ملي غادي تكبر حتى هي غادي تعطي منظر جميل. وهذه هي ديك الطوماطيش اللي ما بغيتش نحيدها. وهاد الايامات شفتها ما عملت والو، الله ينعل الشيطان، قطعتها بالموس، قطعت النص ديالها، ها هو النص ديالها اللي قطعت، ومن بعد عاد شفتها نورت، سحب لي ما تنورش الصراحة، هذيك هي النية ديالي. وملي قطعتها جبرت الفوقانيين هذوك اللي بقاو نوروا، من هنا كتخرج مطيشه، وانا ما فهمتش، قطعت كثار من هذه. وتبارك الله مني كانت. وهذه واحد الورده ها هي حتى هي. وملي كنطلع للسطح ديالي تبارك الله ما شاء الله، يعني كمية الراحة نفسية، كنهود مرتاحة وكنفرح بهذا الشيء، وكيبقى لي في العقل ديالي كنقول ما شاء الله. كما كتشوفوا معايا الرغايف عملت معكم وعاودت، ما عدلتش الطريقة ديالو، وجيت عاد نزلت عملت اتاي كويز د اتاي. وكما قلت لكم العاشور ها هو، ولا غير الفعل، ولو غير الفعل. ها انتم كتشوفوا حنا تبارك الله خرجت لهم كل واحد وقسيمه ديالو، وهاد البركة اللي بقات قلت غنشاركها معاكم. وهنايا عندي الحريره، ما كيجيبوش ناكلو هما اللي. هادو هما الشواشي اللي شريت من الشاون. صراحة هذه شريتها هي، وهذه من الشاون، وهذه من اقشور. زوقت بهم الجليسه ديالي، ثم قولوا لي المنظر كيف جاكم. هذه الشاشيه ديالي اليوم اللي كنديها للعمل وكل شيء، قولوا لي كيف جاتكم. اليوم وكنشكر المتابعين ديالي بزاف بزاف على المتابعة ديالكم، وعلى حسن المتابعة ديالكم، وعلى المشاركة اللي كتشاركوا معايا على كل شيء. وحتى انا ما كنتخلاش عليكم، اي حاجة ديالي عملتها كنشاركها معكم. وهنا كانت نهاية الفيديو ديالي اليوم، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.